حتى واحد ما يجي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الشعب الجزائري سلمية، تكون سلمية ان شاء الله، وتكون ان شاء الله طريق مستقيم، وان شاء الله تكون بلاد هانيه وهانيه ان شاء الله، ونتمشاو هانيين وناكلوا ونشربوا هانيين. الله ان شاء الله يا ربي يا ربي عن قريب الله يخلي بلاد هانيه، وان شاء الله ال consul يرضى عليا يعطيني الفيزا ليا باش يكاشي لي في ال passeport. ال passeport ما فيهش حتى ال cachet، والله ال passeport ما فيه حتى ال cachet، خصني يدير لي ال cachet في ال passeport. ها ال passeport ما فيهش حتى ال cachet، ها خصها تجي هنايا باشات، هنا تجي هنا تتعلق، ها ما فيش حتى ال cachet كالناس ال passeport. ها خصها الفيزا تجي هنا، هنا تجيني، هنا تجي في ال deuxième، هنا تجيني كالناس. خصني الله يفتح عليك ال consul، الله يحفظك، الله يسترك، الله يحفظك، الله ينورك، الله يحفظك على ال consul، ويحفظ الناس الجزائريين، ويحفظ الناس l'Europe، الله يحفظكم. Non, je ne sais pas de monsieur de consulat, mon frère, de visa, mon frère. أنا وريتك ال passeport. Monsieur de consulat تاع la Bastille، الله يفتح عليك. طول في عمرك وسلم على الناس l'Europe و l'Europe، وراني معاك مريقل، تهلا في روحك، وراني نهضر معاك ونشوفك face à face. Ah oui، الله يحفظك ويسترك. Je ne sais pas de consulat, mon frère, de visa alors. Oh non, monsieur de visa, mon frère, de consulat, mon frère. Je ne sais pas. Monsieur de Dehri, de visa alors. Mais monsieur Bachir Dehri ومصطفى الدهري اللي يخدم ال bagage، الله يفتح عليك، راني طالع l'Europe. Ah oui, c'est bien. نخدم ال bagage وما تناقرش معايا، ويا انا خصني نطلع l'Europe. Ah oui, monsieur de visa، الله يفتح عليك، الله يطول في عمرك. Oui, je ne sais pas monsieur alors. Ah oui, je suis là. Ah oui, merci, merci de rien. لوركي.